الشفيق. أهلا. راح الشفيق بالبرق والرعد المخيف، وطل الربيع بمنظره وشكله الظريف. راح الشتي بالبرق والرعد المخيف، وطل الربيع بمنظره وشكله الظريف. ولما بيجري الدم بعروق البشر، بعروق موسى بيبتدي فصل الخريف. لا تفرح بزهوة ربيعك والنبات، لا تفرح بزهوة ربيعك والنبات، وبدم يجري في عروق المعجزات. لو ما الخريف يصمد دموع الشتي ويرشهن على الارض ما تكون حياة. بجيب الخريف الفار ماشي حردبي، فصل الربيع بزهوته المشبشبي. وبوقفك يا زغيب قدام اثنين، بتعتز بالختيار يما بالصبي. يار لو حردب ملازم يختبي، اوصل قدح مثل افتخر بالحردبي. الختيار لو حردب ملازم يختبي، اوصل قدح مثل افتخر بالحردبي، وبعتز بالختيار من حيث الاساس، ولولا من الختيار ما كان الصبي. آخ آخ الختيار كانوا عند ما الله أمر، عمر انتهى وتغير وجوه النمار. الختيار كانوا عند ما الله أمر، عمر انتهى وتغير وجوه النمار. ومن دون ما ناخد رأي زيد وعمر، ما بين بي وابن نعم المؤتمر. الغصن التمر ابن الغصن يا موسى زغيب، بتاكل من الاغصان يما من التمر. غصن وتمر هودي شجر على الحالتين، وتتشوف فضل الختيرة بهالبحث وين. عال تمام. غصن وتمر هودي شجر على الحالتين، وتتشوف فضل الختيرة بهالبحث وين. الأرض ختيارة وربي بحضنها، ولو ما عجوز الأرض ما عاشوا اثنين. لما اختيارك عكاز انحنى، لما اختيارك عكاز انحنى، توكل ع قدرة شاب من جيلي انا، والارض امي بوافقك عاهالبنا، وهالام يلي بحضنها شفت الهنا، لو ما نكشها ابنها بزندو الفتي كان ضل فيها الشوك ما عصيد جناي. مازال هيك البحث بالموضوع صار، ووصلت عسر الارض فيها الاختبار. رح خبرك سر الفتي والاختيار، ورح بسألك عن غلة سهول الكبار. الفضل للفلاح في زرع الحبوب، يما الفضل للأرض في رد البدار. أوف أوف مش لايمك ختيار عريو جناحيك، لو كان في عندك عقل ما حكيت هيك. وما بريد بالموضوع كتف لك يديك، لكن على موجب كلامك عدت ليك. ع أرض مليانة صخر رد رش البضار، تنشوف كم الصخر بيعوض عليك. ولك يا ابني صدق من قال بكتاب البشر قلبي عولدي وقلب ولدي عالقدر. يا ابني صدق من قال بكتاب البشر قلبي عابني وقلب ابني عالشجر. هيدا الحجر ابن الارض منها ظهر، ما بيزرعوا غير الفتى الاعمى النظر. بحيث حجر قلبه مثل قلب الفتى، وشو بدك تحصل نتيجة من الحجر؟ هيدا حجر قلبه مثل قلب الفتى، وشو بدك تحصل نتيجة من الحجر؟ هلأ صرت مجبور ثبت كلمتي الصخر مني والصخر، هلأ صرت مجبور ثبت كلمتي من صخر قلبي والصخر من همتي. يا مسلح بكمشة تراب مفتفتي، ترك الحجر هيدا مثل زندي فتي. لو ما الحجر بقساوته وعمر بيوت، وان كان صفى اختيارك بالشتي. لو ما يوم البنا الختيار، يوم البنا الختيار هل شافوا روى كل صخر في إلو ميل وهوى. احجارك شباب اتجمعوا كلهم، احجارك شباب اتجمعوا وشدوا القوى تا يحفظوا الانسان ويردوا الهوى، ولو ما يكون السقف فوق اختيار كانوا الشباب اتدحرجوا كلهم سوا. يا سقف يا سقف يا عالي القدر والمستوى، ختير صباك وما بقى منك نوى. يا سقف يا عالي القدر والمستوى، ختير صباك وما بقى منك نوى. تواضع كفاك شموخ وغرور وغوى، وتنقول انه تحتك المجد انزوى. شيل الحجار لسان دين الاختيار، وخلي السقف يوقف لحاله بالهوى. حيث السقف ماله برأيك اعتبار، لازم نوسع لك بكار الاختبار. حيث السقف ماله برأيك اعتبار، لازم نوسع لك بكار الاختبار. شمشون مرت مرد على الاختيار، وفكر يهد السقف وولاده الحجار، ولما انتخى على الهد كان بعده فتي، ودخلك بعد هد البداية وين صار. يا كبير يا كبير لا تضحك على حجار صغار، وما زال هيك الحال خدلك هالخبار. الله. لو ما صغار العمر ما بيعلى عمار، وشمشون وينه صار تقلت العيار. صار عالتاريخ فارض مركزه، بس اللي اختيارك وين صار. اللي بيموت تينفذ يا احمد مصلحة، اللي بيموت تينفذ يا احمد مصلحة، عكل حالي تجرته مش رابحة. وشم لما عمل شمشون هاك المذبحة، وعاد التجى التاريخ عين مفتحة. برهنت فضل الختيرة ما بينمحى. التاريخ ختيار ومن اصحاب اللحى، ومن كتر ما الختيار من طبعه وسموح، حط القتل خيو بقلبه ما استحى. اوف اوف يا عارف الكون وحكاياته، يا عارف الكون وحكاياته، حاجي بقى تبكي على الماتو. ما عاد ينفعنا الزمان المر، فكر بحاضرنا وبساعاته. اسأل البحر لما قوي وانغر، وصارت تهد جبال موجاته. لو ما الفتوي وزندها المخضر، ما تعمر المركب وخشباته. ورجع كفي جولتك عالبر، ورجع كفي جولتك عالبر، ونقل عيونك بين حاراته. وشوف الفتي كم صار بان مقر، ولو قدرت انكر فضل دياته. وبحياة شيبة وشك المصفر، وبحياة شيبة شعرك المغبر، وتشرين احلامك ونفخاته. حاجي بقى متوسوس ومن صر بتاء، حاجي بقى متوسوس ومن صر بختيار، خفوا شوي عقلاته. اوف اوف وتاريخك بشمسون لما قرب الرغم عن كل علاته. هل فيق العالم ع فعل الشر؟ لا تلومني صفيت بدي قول لا خير فيه ولا بصفحاته. آخ الختيار كيف انكرت أتعابه، الختيار كيف انكرت أتعابه، الشايب في حكمة دهر بجيابه. وشوف السيوف بحومة المضمار ما تحلوا غير ما شابوا. لا تنكر الختيار مهما صار، لبنان ختيار وعلى هضابه من شهر تشرين الشهر نوار بيستقرض من الشايب ثيابه. والتاريخ يلي نور الأقطار ختيار عم يزحف على ركابه. التاريخ يلي نور الأقطار ختيار عم يزحف على ركابه. لو ما يخبركن عن الكفار كيف تابوا وكيف ما تابوا، ولو ما يخبركن عن الأبحار وشو حملت المركب وكيف حملت البابور وخشابه، ولو ما يخبر عن يسوع البار الجهال كانوا خزقوا كتابه. ولو ما حكي عن سيدك المختار وعن علي والسيف وقرابه، ولو ما حكي عن نوح والأصفار وعن سر موسى عن جبل جابه، كان الإله الخالق الجبار ما في حدا من الناس بيهابه. معناتها الختيار شو ما صار لازم تدلك تحسب حسابه. هل عرفك ع جوهر الأسرار بتقول صفحاته ما فيها خير، شوفوا جزا المفضل وأتعابه. آخ آخ يا حاضرين. تكرموا شوروا، يا حاضرين تكرموا شوروا علينا وشوفوا زغيب وأموره. لكن في أنعو لا كان يسكت فجوره ويقتل غروره. هدوني على البيع الخوتان، هدوني على البيع الخوتان، بلك بيجي وبيجي بعكوره. وما عقل موسى وخذ الشيطان من لحقه برجال طابوره. اهلا احمد. حافظ حكايات، حافظ حكاية نوح وسليمان وداود والهيكل ومزموره. صار مفكر حاله ذكي وفهمان يما النبي موسى على طوره. اترك لي، اترك لي حاجي يا موسى، مسرسب ووهمان بتاريخ صارت ثاني شهوره. اترك لي حكايات الانس والجان، اترك لي الصنم، اترك لي حكايات الانس والجان وهاك الصنم مع حرق بخوره. التاريخ صفحة خطها الإنسان عن قيمة الموجود وشعوره. اصحى تكون مخن ولبنان وتتغزل بأرز وحلال وره. مالك. التاريخ صفحة خطها الإنسان عن قيمة الموجود وشعوره. اصحى تكون مخن ولبنان وتتغزل بأرز وحلا زهوره. وحاجي تقلي كان يا مكان، ولو ما ولو ما واسألوا دوروا. يا مفضل التاريخ على الإنسان، هلأ إذا بتريد جاوبني التاريخ مين الكاتب الصور.